انا الوحيد ذا المصداقيه ان انا اقول لكم مخلل نرمين حلو ولا وحش. هي مش مقياس، انا المقياس. انا بقول ان انا ما بجاملش حد. هي طبعا فضت نص المخلل وانا لحقت النص التاني، فاحنا نفضي حبه. احنا بنقيم المخلل على اساس ايه؟ حاجتين: مر مشطشط، ونرمين ما تتوصاش. هي طبعا في الشطه انا متوقع ان هيكون نار جهنم. اهم حاجه ندوقها في الاول هي ايه؟ الزيتون. الزيتون. اوكي، تاخد الزيتون اللي اديتها. هاخد زيتونيه عشان خاطر هي ادتني، وهقول لكم بامانه حلو ولا وحش. بصوا انا هسيب عماد هو اللي يقيم يا جماعه، مش هتكلم انا. هو مبدئيا زيتون نرمين مش مر، كريسبي. انا اللي بقيم، انت مالك؟ انا قايم لوحدي. مش انا بدي لك الافكار. ادينا افكار. انا بسالك هو كريسبي ولا لا؟ حكيتني بامان. على فكره انا اللي اصلا بديها وصفه المخلل دي. ايوه يا نرمين، بص اقول لكم انا الحاجه دي وصفه ماما. طب اصبري طيب. ماشي. دلوقتي انا دوقتها، هي فيها سنه المراره المطلوبه من المخلل البيت. يعني اي زيتون تاكله في البيت في لدعه مراره، بس ده عايز شهر كمان ما تحسش بيه. لا انا بحبه كده، هو اللدعه الخفيفه دي ممتازه عشان هو لسه وطبعا حراق شويه. يعني الزيتون مش حراق قوي، مش سبايسي بزياده، لا حراق شويه. ولكن الزيتون مش مقياس لوحده، عشان انا بحب اكتر حاجه ايه؟ اكتر حاجه انا بحبها هي الجزر. الجزر بتاع نرمين غير اي جزر. انا لما ندوب على الجزر ونشوف النظام. معدتي هتوجعني. هو مستوي، مش حراق خالص. يعني الجزر ده، الزيتون مش حراق بس الجزر ده مولع. يعني الجزر ده سميه سبايسي. يعني نرمين عامله لكم جزر اكسترا سبايسي. يعني ايه اكسترا سبايسي؟ يعني بالاخر هو فلفل. يا جماعه قولوا له المخلل ينفع ما يبقاش سبايسي؟ هو ده كده سبايسي بعقل؟ لا سبايسي معقول. لا ده مش سبايسي، ده سبايسي من غير عقل. ينفع مخلل يكون مش حراق يا جماعه؟ ما ينفعش طبعا، قولوا له في الكومنتات. بعدين دوقت الفلفل حراق. حد بقى العجيبه فلفل لا. سبحان الله، سبحان الله مع نرمين. وعايزه اقول لكم انا مخلله الفلفل من غير ما افتحه. فلفل من غير ما افتحه يا جماعه، وطلع كل الشطه لباقي الخضار. لا الشطه خدها الجزر. شايفين عماد شاطر ازاي بيحط المخلل ورا، عشان عارف لو حطها في الطبق ما اقدرش احطها في الطبق. نرمين عندها مشكله. وعايزه اقول لكم الجزر هو الامبراطور. الليمون بقى، الليمون عايز سنه سوا. يلا بص عشان تعرف ان انا صريحه، عشان تعرف ان انا صريحه. هو اصلا باين انه لسه نايم. ما هو الليمون اهو لسه اصلا، بص مش متفعص فيه. اكيد مش هتفعص عشان انا مش سلقاه. ناي يا نرمين. يا عماد ده بيتحط تحليه وبناكله في الاخر خالص بعد ما الزيتون والفلفل يخلص. مفيش خيار؟ خيار ايه ده؟ زيتون. خياره كده واقعه في النص. خياره ليه مش حاطه خيار في النص؟ انا بحب الخيار قوي. الخيار بياخد سوا 5-6 ايام. ده بيقعد شهر. طيب نقيم عشان ما حدش يقول ان انا بجامل نرمين. طيب ايه الزيتون؟ 10 من 10. ماشي. ايه الفلفل؟ 10 من 10. ايه الجزر؟ انا ما بحبش الحراق قوي. 11 من 10 عشان الجزر ده عالمي. في حاجه تانية عندك هنا؟ ليمون 4 من 10 ليمون عشان ني. خد الخلطه دي. اكل خلطه ليه؟ انا قال لك عليها بتاعنا دي خلطه جزر. بس انا اكل خلطه ليه؟ انا اكل خلطه ايه؟ هي بدعه ولا حاجه؟ فاضل الليمون انت ما قيمتوش، وده انا عارفه ان انت هتديني عليه. اديته 4 من 10. انا قلت 4 عشان ني. بس ما تحطش ايدك بقى تاني في البتاع. الجزر عالمي حتى المفتفت صح؟ عالمي. طبعا اللي ما شافش الوصفه دي يجري بسرعه على صفحه نرمين صبري، هيلاقيها على منصه الفيسبوك. وصفه عالميه، يعني هتعمليها لجوزك هيفرح بيكي وقتي طبعا. بس لو جوزك مش بيحب الحرق هيطلقك. مفيش مشكله يا جماعه. لا تقللوا الفلفل والحاجات السبايسي. هيطلقها. لا مش هيطلقها لو حراق. لا ده ممكن يحبها زياده. ما هو لو بيحب الحراق هيتبسط منك. بس ايه يعني على ما يخلص المخلل ده لو كده هيتظبط تظبيط عليه. يا جماعه قولوا له المخلل ما ينفعش يبقى غير سبايسي. اكتبوا له في الكومنتات. انت عارف يعني ايه سبايسي؟ يعني في لدعه حرقان. ده بالنسبه للمقياس الحرقان ده اكسترا سبايسي. ما هو الفلفل جميل اهو بيتاكل عادي. ما هو انا الفلفل فعلا مش حرق، ودي اغرب حاجه. سبحان الله سبحان الله. الفلفل اكتر حاجه بحبها. ما تنسوش يا جماعه تعملوا فولو للصفحه، ونشوفكم مع فيديو جديد في احدى تقييمات
نرمين صبري الشيف العالمي المستورد في مصر حاليا. مستورد، انا مستورده يا عماد. دي مش فرعونيه دلوقتي؟ انا فرعونيه. انا مطلعها فرعونيه الاسبوع اللي فات ده كله. نرمين دي جامده قوي على فكره. محدش يقول لي بعمل الحاجات دي ازاي يا جماعه، ده حاجات سر حلوه. المهنة. ايوه ما تنسوش تعملوا فولو للصفحه. باي باي.